Voilà l'équipe، جبنا المكتوب. احنا هنا وين l'orangerie، وين clinique الفارابي exactement. نستناو في طفيل هذا يديماري. تعقبنا ولا لا؟ هذه تعقبنا، تعقبناش. Nous avons introduit une activité culturelle, c'est-à-dire la peinture et la céramique selon la demande des clients. Et nous avons un petit mini studio équipé de toutes les commodités, hein, c'est-à-dire les cartes son, des cartes monitoring, etc. Et un téléviseur plus ou moins très L'orangerie فيها الشجرات هذوما على الكيف، نديرو واحد الظل. Ils ont envie d'écrire un petit morceau ou de jouer un petit morceau. Voilà, et j'ai posé aussi des tables d'hôtes. Et le petit déjeuner, offert avec la location, c'est un petit déjeuner traditionnel, un peu carottes, حاجات. Et nous avons aussi une petite, c'est-à-dire un petit rayon, on met un peu, et surtout les produits culinaires du chinois, c'est-à-dire la tomate séchée, et Donc vous faites travailler plusieurs membres de la famille. السلام عليكم l'équipe، عاودنا رجعنا. شنو هو هنا؟ كاين changement تاع programme. بحر مليح، درت دورة للحانوت هذاك تاع اللي يبيع الحوايج تاع la pêche، ما فيهاش، نروحو نصيدو برك وفرات. دركا احنا هنا وين فالماسكور، طالعين بدلت قشي في الدوزات ونروحو نديرو فيها غطسة ان شاء الله. نطلعو دوكا دوكا قبل ما تظلم الدنيا، نفيتيو la pêche تاع الليل هذيكا، نروحو lieu de pêche. Normalement نطلعو بالفيدير ونروحو جهة بونابيتش وجوية هذيك نصيدو، نبدلو شوية زينا من الماريز، malgré ني يحب روح الماريز بصح هيا خلينا نبدلو شوية، راه الحال مقدرش نلحق، ما لحقت ما صيدت، c'est bon تحت الظلمة. Mais هنا شوية ديما ديما قرب، غير نمنعو برك من circulation ديا وراح دير الغمة. ليه تبدل ال programme، وحتى هو البحر عن بالك متعة تشوفه. كاين تفيق ديباناني عطاني combinaison 7 ملم يبيع فيها، قال لي جربها قيسها، تسمى لازم نقيسها اليوم ونجربها نغطس بها comme ça باه نردو له خبر est-ce que نحكمها ولا ما نحكمهاش. قال لي عندي انا 5 ملم تبرد شويه، مش تبرد شويه، تكتب بالبرد، تموت بالبرد. 7 ملم بربي ان شاء الله تصلح bien. مليمتر، بعد منه هكا لعب ربي ان شاء الله سيدي يضرب لها. جات ناقصتني، واش ناقصني يا ربي؟ الساعة ديك profondeur، فيها profondimètre، هي تحسب لك شغل كي تغطس قداه، تحسب لك قداه قعدتي وقت وقداه هبطتي profondeur. غالية المواصير، صباح تشوف فيهم في الحانوت لازم 2.5 ملاين وطلع، ما كاينش حكاية واحدة اخرى. ما نعرف bonne occasion، ما نعرف، لازم ما رحتش فيها. 2.5 ملاين شغل impossible تشرا، انسى، مع الفريات ومع الدنيا ومع الخدمة. الله الله تشوفوا فيها مع الحكاية تاع الطرق هذيا وكذا الكراوات والدنيا، impossible تشرا، شغل تجيب يدك خضرة من الجنة ما تشريهاش. يا روحوا بالعقل برك، حنا كش ما نلقاو واحدة تكون bonne occasion برك. فرع اللي عنده واحدة يخلينا commentaire s'il vous plaît. voilà وصلنا لشطبي، les touristes في شطبي، خميس اليوم. ظلام الدنيا بالك، راح تظلام، ظلامت صاي. بحر و calme، j'espère يكون صافي برك. des fois تلقاه زيت بصح ماهوش صافي خلاص. عندنا l'hôtel صبري، حنا هنا ديما 13. Voilà l'équipe، هكا نكون وصلنا ل lieu de pêche. سهل يا مو سهل. بلفيدير راكم تشوفوا في البحر كيفاه. شنو هو l'équipe؟ ما نعرف est-ce que الفيديو تاع اليوم تاع la pêche تخرج bien ولا لا. صرا لي فيها مشكل، ما نعرف تخرج bien ولا لا. Voilà تشوفوا في البحر. Voilà l'équipe، نقول لكم السلام عليكم. ورا la pêche ان شاء الله نحط الفيديو ونشوفوه، لا كان جا bien ولا لا راني نحطوه، لا ما جاش bien راني نقول لكم غدوه ان شاء الله. السلام عليكم.